هناك بعض الظواهر الشائعة التي يشتكي منها الكثير من الناس، تتلخص بإحساسات جلدية حقيقية أو وهمية، كالشعور بأشياء تسير على الجلد مثلا، أو تخدر وتنميل في اليدين والقدمين. وقد لا تكون هذه الأعراض خطيرة في صلبها، إلا أنها قد تشير أحيانا إلى أمراض جدية مسببة لها، سواء كانت عضوية أو نفسية المنشأ، والتي تستوجب أحيانا مراجعة الأطباء للكشف المبكر عن أسبابها، إذ ثبت أن الكشف المبكر عن الأمراض يسهل من العلاج ويحسن نتائجه. وتتنوع الأسباب المحتملة لهذه الظواهر والإحساسات بشكل كبير، وتشمل العديد من الأمراض والحالات الطبية. هناك أمراض مختلفة يمكن أن تكون السبب الكامن وراء الشعور بشيء يتحرك أو يمشي داخل الجسم أو تحت الجلد، وأبرزها متلازمة القدم المتململة. هي حالة شائعة تظهر على شكل رغبة لا يمكن مقاومتها لتحريك القدم، كما يمكن أن تسبب شعورا بشيء يزحف على القدم والساق والفخذ، مما يدفع المريض لتحريك الأقدام بشكل متكرر في محاولة للتخلص من هذا الشعور. ألم الليف العضلي هو مرض يحدث فيه تضخيم الإحساسات المؤلمة وغير المؤلمة في الدماغ والقادمة من أعضاء الجسم المختلفة. من الشائع أن ترافقه إحساسات جلدية بتحرك الأشياء فوق الجلد، وأكثر ما يحدث ذلك عند المرضى من الإناث بعمر 50 إلى 59 سنة. كما أن الأدوية التي يأخذها المريض لعلاج ألم الليف العضلي قد تساهم بظهور هذه الحساسات أيضا. داء باركنسون هو داء تنكسي يحدث فيه فقد مستمر ومترقٍ للخلايا العصبية في الدماغ، ولا سيما في المنطقة المسماة بالنوى القاعدية التي تتحكم بالحركات العفوية وقوتها. فهو مرض تسيطر فيه الأعراض الحركية من تشنج الحركات الشديد والمؤلم إلى صعوبة البدء بالحركة أو حتى إيقافها، إلا أنه يترافق بكثير من الأحيان بظواهر حسية أبرزها الإحساس بالحركة على سطح الجلد. وعلى الرغم من ذلك لا تكون هذه الإحساسات في داء الباركنسون مترافقة مع تأدي الخلايا العصبية الحسية في الدماغ. الحلق النطاقي مرض سببه فيروس يدعى فيروس الحماق، وهو ذات الفيروس الذي يسبب جدر الماء الذي يصيب الأطفال عادة. والذي يحدث في هذا المرض هو عودة تفعيل الفيروس الكامن في الجسم، وذلك غالبا عند البالغين، وما ينتج عنه من ظهور الفقاعات والبطرات على الجلد، بالإضافة إلى زيادة الحس القادم من المنطقة المصابة أن هناك أشياء تتحرك على الجسم أو تحت الجلد. فترة ما قبل سن اليأس ممكن لانخفاض مستويات الإستروجين خلال فترة ما قبل سن اليأس أن تسبب شعورا غريبا بالجلد، وكأنما هنالك أجسام تتحرك عليه أو تحته، لكن هذا الإحساس غالبا ما يخف حتى يزول بعد الدخول في سن اليأس بعدة سنوات على أقصى تقدير. نقص فيتامين باء 12. إن فيتامين باء 12 ضروري لعمل الجهاز العصبي عموما والأعصاب خصوصا، ويؤدي نقصه إلى الكثير من المظاهر العصبية وغير العصبية، أبرزها فقر الدم والأعراض الحسية من تخدير وتنميل والشعور بحركة غريبة على الجلد. وغالبا ما تكون الأعراض متناظرة وتبدأ بالأطراف السفلية أولا. قد تتطور الأعراض في حالة التأخر بالتشخيص إلى الدوار والمشي المترنح الذي يشبه مظهر الشخص السكران، بالإضافة إلى فقد الحس بالنهايات بشكل كامل. وتكمن خطورة نقص هذا الفيتامين بأنه يسبب التهاب النخاع الشوكي، مسببا زوال غمد النخاع عنه الضروري للنقل العصبي وسرعته. بعض الأدوية قد تحدث هذه الظواهر في بعض الأحيان عند التوقف المفاجئ عن تناول بعض المواد والأدوية، ما يعرف بمتلازمة السحب، مثل الريتالين ومشتقات الأفيونات مثل الكودايين والمورفين والكوكايين والهيروين والميت أمفيتامين، بالإضافة للامتناع عن تناول الكحول عند المدمنين عليه.
اعتلال الأعصاب السكري. إن ارتفاع سكر الدم لمدة طويلة يؤثر على الأعصاب مسببا اعتلالها، والسبب في ذلك أن السكر المرتفع يؤذي الأوعية الدقيقة التي تروي الأعصاب، مما يسبب تبدلات في الأحاسيس المنقولة بهذه الأعصاب، وأحيانا فقدان الإحساس نهائيا. ومن الأعراض التي يعاني منها مريض اعتلال الأعصاب السكري هو الإحساس بتحرك أجسام على الجلد، حيث تكثر هذه الأعراض عند النساء المصابات باعتلال الأعصاب بشكل خاص، واللواتي تكون أعمارهن فوق 60 سنة. الاضطرابات النفسية. إن هذا النوع من الأحاسيس يعتبر نمطا من الهلوسات، تدعى الهلوسات اللمسية، والتي قد تشاهد في اضطرابات نفسية متعددة، لا سيما اضطرابات القلق واضطراب الفصام، حيث وجد أن نصف مرضى الفصام تقريبا يعانون من هلوسات لمسية متمثلة بالشعور بحركة على سطح الجلد. في النهاية، إذا لم تتفاقم مشكلة الإحساس بالتنميل أو بحركة تحت أو على الجلد واختفت الأعراض بسرعة، فلا داعي للقلق، إلا إذا تكررت الأعراض وترافقت بقلق وتوتر نفسي ونوع من الوهم حول وجود شيء يتحرك تحت الجلد بشكل فعلي. عندها لا تتردد بمراجعة الطبيب المتخصص كي يتم تشخيص السبب بشكل علمي دقيق بعد إجراء الفحوص اللازمة.